حبايبي أبطال الصف الرابع الابتدائي، أهلا وسهلا بكم. النهاردة هناخد الدرس الرابع في الوحدة الثالثة اللي بيتكلم على تطور وسائل الاتصال وتأثيرها في المجتمع. في الدرس ده يا ولاد هنتعرف على وسائل الاتصال في عصور ما قبل التاريخ وفي العصور التاريخية، وهنعرف يعني إيه عصور ما قبل التاريخ ويعني إيه عصور تاريخية. كمان هنتعرف على فوائد وسلبيات الإنترنت، وكمان هنتعرف على جهود الدولة من أجل التحول الرقمي وكيفية استخدام وسائل الاتصال الحديثة بمسؤولية وأمان. يلا بينا نبدأ مع بعض. درس سهل وبسيط، إن شاء الله هتقدروا تستفادوا معايا النهاردة بشكل كبير جدا، بس محتاج منكم شوية تركيز. يلا نسمي الله مع بعض. بسم الله. أول حاجة في الدرس بتاعنا النهاردة هنتعرف على آه، وسائل الاتصال في عصور ما قبل التاريخ. طب يا مستر، يعني إيه عصور ما قبل التاريخ؟ يعني عصور ما قبل معرفة الإنسان الكتابة. يبقى أنا عندي عصور ما قبل التاريخ هي إيه يا مستر؟ هي عصور ما قبل معرفة الإنسان الكتابة. طيب استخدموا وسائل التواصل إزاي يا مستر في العصور دي؟ استخدموا الدخان والأصوات وقرع الطبول علشان يعملوا إيه؟ إرسال إشارات للآخرين بهدف تحذيرهم من المخاطر أو الإعلان عن مكانه. أوكي؟ تاني، وسائل الاتصال في عصور ما قبل التاريخ كانت هي الدخان، الأصوات وقرع الطبول. طيب وسائل الاتصال دي يا مستر بتوضح إيه؟ بتوضح يا إما تحذير، يا إما من خطر ما، أو الإعلان عن مكان الشخص نفسه. طيب دي الوسائل في عصور ما قبل التاريخ. طيب عندي هنا الوسائل الاتصال في العصور التاريخية. طيب يا مستر، يعني إيه عصور تاريخية؟ هي عصور اللي هي إيه؟ عصور ما بعد معرفة الإنسان الكتابة. العصور التاريخية هي عصور ما بعد معرفة الإنسان الكتابة. طيب عندي هنا في العصور التاريخية إيه اللي حصل؟ طبعا الناس اتعلمت الكتابة. حلو قوي، يعني بدأوا يكتبوا رسائل على ورق البردي. أوكي، استخدموا الحمام الزاجل اللي انتوا شايفينه في الصورة ده يا ولاد في إرسال الرسائل. ثم بعد ذلك تم اختراع البريد أو تم إنشاء البريد لإرسال الرسائل. يبقى أنا عندي هنا أول معلومة اتكلمنا عنها هي العصور التاريخية وعصور ما قبل التاريخ. عصور ما قبل التاريخ هي عصور ما قبل معرفة الإنسان الكتابة. طيب الوسائل الاتصال في العصور ما قبل التاريخ الدخان، الصوت العالي، قرع الطبول. طيب عصور التاريخية هي عصور ما بعد معرفة الإنسان الكتابة، وفي العصور دي تم طبعا معرفة الكتابة، ومن ثم كتابة الرسائل على ورق البردي، ومن ثم استخدام الحمام الزاجل في إرسال الرسائل من مكان إلى آخر، ثم تم إنشاء البريد. طيب عندي في اختراعات تمت في القرن التاسع عشر والقرن العشرون. ايه الاختراعات دي يا مستر؟ طبعا الاختراعات دي زي التلغراف والهاتف، وطبعا الاختراعات دي لعبت دور كبير جدا في تطور العالم. طيب اختراع الهاتف ده أول خط هاتفي كان في مصر عام 1881، وكان بيصل ما بين القاهرة والإسكندرية. أوكي؟ طيب يبقى أنا عندي في القرن التاسع عشر والقرن العشرين تم اختراع التلغراف واختراع الهاتف. طيب يا مستر، احنا عرفنا الهاتف. التلغراف ده عبارة عن ايه؟ لما اكون عايز ابعت رسالة من مكاني، لو انا موجود في اسكندرية لأي حد موجود في محافظة اخرى، ببعت له تلغراف وبكتب فيه مثلا سواء برقية فرح او برقية عزاء. طيب نروح على اللي بعده، وهو أهم حاجة في درسنا النهاردة. إيه هي يا مستر؟ فوائد شبكة الإنترنت. طبعا شبكة الإنترنت مهمة جدا، وبوصل من خلالها إلى العديد من المعلومات. طيب إيه كمان؟ سهولة وسرعة التواصل بين البشر. إيه كمان؟ سهولة التواصل ما بين المعلمين والتلاميذ، أو المعلمين والزملاء زي ما أنتوا دلوقتي بتحضروا معايا السيشن من عن طريق الإنترنت. العمل عن بعد، أقدر أشتغل في مكان أو في شركة
موجودة خارج المحافظة أو خارج الدولة اللي أنا عايش فيها. إيه كمان؟ البحث من خلال الإنترنت على فرص عمل، وكمان بيوفر لي وسائل ترفيه وتسلية. يبقى أنا عندي فوائد الإنترنت 5 حاجات. إيه هما؟ سهولة وسرعة التواصل بين البشر والحصول على المعلومات، وسهولة التواصل مع المعلمين والزملاء، والعمل عن بعد، البحث عن فرص عمل، توفير وسائل ترفيه وتسلية. طيب سلبيات الإنترنت إيه يا مستر؟ مهم جدا تاخد بالك معايا وتركز. سلبيات الإنترنت يا ولاد: إهدار الكثير من الوقت على شبكات التواصل الاجتماعي، يعني الفيسبوك والتويتر والتيك توك والحاجات دي كلها بتضيع الوقت بشكل كبير جدا. تقعد على تمسك الموبايل هتلاقي نفسك مثلا، او بتلعب جيمز، هتلاقي نفسك بيضيع منك الوقت وما بتحسش بالوقت خالص. طيب اول حاجة اهدار الكثير من الوقت. اتنين: التباعد ما بينك وما بين افراد اسرتك، يعني بتمسك الموبايل وبتبقى بعيد عن اسرتك، ولادك، اخواتك، اهلك، باباك ومامتك. طيب إهمال ممارسة الهوايات. إيه كمان؟ وجود معلومات غير صحيحة على شبكة الإنترنت. يبقى أنا عندي في فوايد للنت، في عندي سلبيات. الفوايد: سهولة التواصل ما بين البشر، وسهولة الحصول على المعلومة، سهولة التواصل ما بين الطلبة والمعلمين، والعمل عن بعد، البحث عن فرص عمل، توفير وسائل ترفيه. سلبيات: إهدار الكثير من الوقت، التباعد بينك وبين أفراد أسرتك، إهمال ممارسة الهوايات اللي هي الرياضات بتاعتك، سواء كورة أو باسكت أو أي لعبة أنت بتحبها. 4: وجود معلومات غير صحيحة على شبكة الإنترنت. طبعا موقع مصر الرقمي. إيه موقع مصر الرقمي ده يا مستر؟ مصر بتسعى أو المؤسسات الحكومية بتسعى للتحول الرقمي، يعني بتوفر خدمات من خلال الإنترنت، أو من خلال شبكة الإنترنت، وهي اسمها الخدمات الإلكترونية. بتوفرها لمين؟ للمواطنين. يعني أقدر وأنا قاعد في البيت أستخرج أوراق رسمية من خلال بوابة مصر الرقمية، زي شهادة الميلاد أو جواز السفر. 2: مكافحة الجرائم الإلكترونية من خلال وزارة الداخلية. طيب عندي هنا مهمة جدا المعلومة اللي جاية: أنواع مصادر على شبكة الإنترنت. عندي مصادر موثوق فيها زي الكتب والمجلات المتخصصة اللي بتنشرها مين؟ الجامعات والهيئات الحكومية، زي الهيئات العلمية والمكتبات الحكومية. يبقى المصادر الموثوقة باخد منهم المعلومة وأنا مطمن لأن هم عملوا أبحاث وتجارب عليها: المكتبات الحكومية، والكتب والمجلات المتخصصة اللي بتنشرها الجامعات والهيئات العلمية. طيب إيه المصادر الغير موثوق فيها؟ هي المصادر المجهولة التي لا يعرف كاتبها على وجه التحديد، يعني أي حد بيكتب أي معلومة مش لازم أتأكد إن هو معلومته صح. أتأكد من مين؟ أتأكد من الكتب والمجلات المتخصصة اللي بتنشرها الجامعات والهيئات العلمية والمكتبات الحكومية. أوكي؟ طيب يعني إيه عصور ما قبل التاريخ؟ يعني العصور التي بدأت قبل معرفة المصري القديم الكتابة. عصور التاريخية هي العصور التي بدأت بمعرفة المصري القديم الكتابة. طيب وبكده نكون وصلنا لنهاية الدرس. يلا نحل مع بعض نقطتين من كل سؤال زي ما تعودنا، ونسيب الباقي تحلوه بنفسكم. تعد من وسائل التواصل في عصور ما قبل التاريخ. هقول له إيه؟ عندي 3 حاجات: الصوت العالي، وطرق والطبول، وإيه كمان؟ والدخان. أوكي. عندي أول خط هاتفي في مصر ربط بين القاهرة والإسكندرية. السؤال التاني: صح أو غلط؟ بدأت العصور التاريخية بمعرفة الإنسان الكتابة. هقول له الإجابة صح يا مستر. أوكي. تم توصيل أول خط هاتفي في مصر بين القاهرة والسويس. هقول له الإجابة خطأ، ما بين القاهرة والإسكندرية. السؤال الثالث: ضع دائرة حول الإجابة الصحيحة. تواصل الإنسان في عصور ما قبل معرفة الكتابة عن طريق، هقول له عن طريق إيه يا مستر؟ عن طريق الحمام الزاجل، ولا الدخان، ولا البريد، ولا الإنترنت؟ هقول له طبعا تواصل عن طريق الحمام الزاجل، يعني هو كان بيبعت لا يا مستر، الإجابة خطأ. صح، أنت شاطر، عن طريق الدخان، لأن هو كاتب لي هنا عصور ما قبل التاريخ، يعني قبل ما يتعلم يكتب الرسائل. يبقى الحمام الزاجل هنا مش هينفع، ولا البريد مش هينفع، ولا الإنترنت هينفع. يبقى الإجابة الصحيحة بتاعتي
الدخان. طيب إحدى إيجابيات شبكة الإنترنت هي نقط. هقول له إيجابيات مش سلبيات. هقول له إيه يا مستر؟ هقول له الزيارات الافتراضية، يعني بتكون موجود مع التيتشر في الأونلاين، دي اسمها زيارات افتراضية. طيب عندي هنا السؤال اللي بعده، أجب عن الأسئلة الآتية: بما تفسر استخدام الإنسان للحمام الزاجل؟ هقول له لإرسال الرسائل والتواصل ما بين الشعوب. عندي هنا دلل على صحة العبارة الآتية: لشبكة الإنترنت سلبيات عديدة. هقول له أهم السلبيات دي إهدار الوقت، وطبعا التباعد بينك وبين أفراد الأسرة. وبكده نكون وصلنا مع بعض لنهاية الفيديو بتاعنا. أتمنى تكونوا استفدتوا معايا من المعلومات اللي قدمتها. ما تنسوش دعمنا بالإعجاب والاشتراك في القناة علشان يوصل لك كل جديد، وكمان شاركوني أفكاركم واستفساراتكم في التعليقات. بشكركم على المشاهدة، وأشوفكم في الفيديو القادم بإذن الله. كان معاكم مستر إسلام الهواري.